مرحبا فيكم حبايبي برج الحوت، إن شاء الله تكون قراءة إيجابية وشهر خير على الجميع يا رب. بنشوف طاقتنا بشكل عام، لمحة عاطفية، تحذير لهذا الشهر، ورسالة من الحبيب أو message، ورح نشوف oracle. خلينا نشوف طاقتنا إذا هذا الشهر كيف عاملة، إيش عاملة، شو عم بنركز، على شو عم نصرف طاقتنا. إذا لبرج الحوت هون عم بشوفها نهاية، يمكن عم تصرف يعني طاقتك لإنهاء شيء قديم في حياتك، أو إنهاء علاقة ثلاثية عم تصرف عليها طاقة لحتى إنك تنهيها. عم بشوفها على انتصار وعلى نجاح إن شاء الله يا رب. خلينا نشوف بشكل عام إذا للحوت في بداية الشهر رح تكون في عندك شوية أوهام يمكن، أو عم تتعرض لأكاذيب معينة، لنصب معين. أنت عم تنهي هاي العلاقة، عم تنهي هاي الطاقة، ما عم يعني بتكون موجودة في هاي الشهر. أنا عم بقول عم تنهيها. فعم بشوف بالعكس من بعد ما كنت محبوس داخل هاي الأوهام، أو حتى أنت ممكن تكون عيشت حالك في أوهام، لأنه هدول الكرتين مع بعض كمان أوهام. عم تتذكر شيء قديم وطول الوقت عم بتفكر بهذا الشخص القديم. عم تترك 3 فرص قدامك، أو يعني على الأقل عم تترك فرص كتير وعم بتفكر طول الوقت في هذا الشخص. شايفة السفر حلو كتير لبرج الحوت. ممكن يكون عندك سفر على خير، على موضوع انت حابب انك تعمله بيتم على خير. ممكن يكون سفر عند الحبيب مثلا، او بعيدا عن الحبيب، التنتين محتملين. هون عم بشوف انهاء لعلاقة ثلاثية في نهاية الشهر، ما راح تكون بداية الشهر. عم بشوفهم في آخر ممكن أسبوع، لأنه ورقتين يعني علاقة ثلاثية بجنب بعض. الطاقات نسيت أحكيها، بس نحكي إنه الطاقات عم بتكون هوائية بشدة، عم بتكون مائية، عم بتكون ترابية. عم بشوف عندك محكمة، أوراق قانونية، ممكن مساءلات، ممكن شغلة هيك طارئة تدخلك في متاهات مؤقتة يا برج الحوت، أو تدخلك في مكان أنت ما كنت حابب إنك تدخله أو تتطرق له. ممكن شايفة في نصب، يعني عم بنتصب عليك، أو عم بتخلص هاي الطاقة. إما إذا كانت موجودة من الأساس أنت عم بتخلصها، وإذا ما كانت موجودة فهي موجودة في بداية هاي الشهر، رح تضلها يعني مستمرة. لكن سرعان أنت ما رح تكشف الأمور وتزبط الأوضاع وتسترجع حقك، ولكن بعد صبر، يعني بعد خلينا نقول شهر، بعد فترة، لأنه عم بتكون شوي بطيئة المدة، عم بتكون صارم كتير، وخاصة في العمل مع شخص هوائي ممكن يكون. بشوف كمان هذا الكرت كرت ممكن يكون حمل أو ولادة للي عندهم حمل من الأساس، وحمل للي ما عندهم حمل، فممكن يكون بنت، ممكن يكون بنت، حمل في بنت. هذا الشهر الطاقة مفتوحة على شهر واحد، ولكن بتمط الطاقة، ممكن تمتد أكثر شوي. شايفة في رجوع لقديم، لشخص قديم كان في بيناتكم شكوك، كان في بيناتكم نزاعات أو أشخاص أو علاقة ثلاثية. بعد ما رح تنتهي رح يكون في سعادة معينة تعيشها مع الشريك، رح تبعدوا نوعا ما عن المحيط كله. رح تحاولوا إنكم تبعدوا بشتى الطرق خلينا نحكي. فشايفة قدامك طريق شوي صعبة، ولكن في بالنهاية في نتيجة وفي حصاد. أكتر إشي بحذرك بهذا الشهر من النصب زي الشهر الماضي، لأنه الحوثيين عم ينتصب عليهم من ناحية العاطفة ومن ناحية المال، عم بيكونوا مستهدفين كل لأنه طيبين شوي، بس أنا ما بشوفهم يعني اللي هو بشوفهم برضو أذكياء يعني بنفس الوقت ما بينضحك عليهم، بس الظروف بتوقعهم أحيانا. فبقول لك هذا الموضوع النصب أو كذا راح يدخلك في شوي مساءلات قانونية أو في محاكم أو في موضوع من هاي المواضيع، ولكن راح يتم على خير. بشوف السفر في كرتين، يعني السفر فرصة كبيرة للي حابين إنهم يسافروا، هذا بشكل عام. شايفة انتصار على شخص في العمل، خاصة إذا كانت طاقته نارية ومائية كمان. خلينا نشوف لمحة عن الوضع العاطفي. عم بشوفك ماسك حالك بالزور يا حوت، في بقلبك حب كبير كبير كبير. ممكن القراءة تكون عكسية لأنه عاطفية وعامة. في بقلبك حب كبير كبير للشريك، الشريك برضه نفس الموضوع، ولكن التنين ماسكين حالكم بالزور، عم تعملوا control على المشاعر بصعوبة، ما عم بيكون سهل الموضوع عليكم. ما بعرف شو اللي صاير لهالدرجة لحتى انت كتير تكون محتار، وكتير عم بشوفكم التنين محتارين، التنين عم تختاروا، وأكنه يمكن في عندك انت كمان علاقة ثلاثية او هو عنده علاقة ثلاثية او الاثنين مع بعض، ما بعرف. بس اكتر شي عم تطلع في هاي الفترة على الذكريات، على الشريك عم كتير عم بتطلع على الذكريات، عم بتفرج على صورك، عم يستعيد ذكريات كانت موجودة بيناتكم. يمكن ولكن شايفة أنا في انتصار على العلاقة الثلاثية، شايفة في التقاء ما بين القلب والعقل بنفس الوقت. يعني من بعد هون ما كان عندك صراع ما بين عقلك وقلبك، هون لا، في يعني في اتحاد التنين مع بعض. رح تاخد قرار بإنه يعني الأمور تتزبط بيناتكم، أو الشريك اللي عم بيفكر بهاي الطريقة، أو انتوا الاثنين مع بعض. رح يكون إذن في نهاية للحيرة، رح يكون في نهاية لطرف ثالث موجود، وللحيرة والصراع اللي كان موجود. شايفة إنه الشريك رح يقدم لك مثل أدلة، مثل شغلات، أمور، يعني أمور واضحة يوضح لك إياها، يحاول يوضح لك الصورة، الأمور. هذا الشيء بشوفه بالأسبوع الثالث أكتر شيء، ممكن بالرابع يكون كمان، أو حتى من أول الشهر. فعم تتمتع بجاذبية كبيرة، عم بيشتاق لك الحبيب، بيشتاق لشكلك، حتى كيف تتصرف، عم بتذكرك بكل هدول التفاصيل. عم بشوفكم إذا كنتوا منفصلين نسبة الرجوع كبيرة، لكن بالنسبة للمتزوجين عم بشوف في طرف عم يدخل جديد، عم بيخرب شوي من الصفاء اللي موجود في العلاقة، في شوائب عم بتفوت على الحياة وعم ترجع تطلع، ما في مشكلة، ولكن يعني نكون حذرين من هاي الأمور إنه ما تخرب حياتنا، خاصة إنه أنت رح تكون عصبي شوي هذا الشهر، ما قادر تعمل كتير control على مشاعرك، رح تكون ناري أكتر يا حوت مع إنك مائي. رح تكون fiery، رح تكون شوي متسرع، فبس نحذر من هاي الطاقة. نشوف شو تحذير هذا الشهر لبرج الحوت. برضو علاقة ثلاثية، ما بعرف يا حوت ليش هيك عم يطلع لك علاقة ثلاثية عم تجول في الأفق. قلنا في انتهاء للعلاقة الثلاثية، ولكن ممكن تمتد، لأنه هذا التحذير يعني عم بشوف رقم 11، رقم 12، فممكن تمتد الطاقة شوي لهذا الطرف الثالث. شوف message من الحبيب إذا كان بعيد أو قريب، أو كلمة منه، message معينة ما قادر يقولها. نفس الكرت اللي طلع لبرج يمكن الجوزاء. بيقول لك إنه هو كوعد أو وعد، هو إنه رح يحقق لك الأمان اللي أنت بتحلم فيه، رح يحقق لك الجو اللي أنت بتحلم فيه في العلاقة. في عرض معين هو رح يقدم لك إياه، بس بيقول لك wait كمان، wait me، إنه استناني، في أمر هو مخبيه لإلك، في أمر هو بده يوضح لك إياه، وكأنه هذا الحبيب عم يحبك بطريقة فظيعة، ولكن على قد ما في حب على قد ما في تحديات في علاقتكم. عم بشوف، نشوف oracle للحوت. Have fun يا حوت، بكفي بكفي stress، بكفي كذا، اطلع للأماكن اللي كنت تطلع عليها وتنبسط، ابسط حالك، رفه عن حالك شوي، اطلع من ال mood اللي انت حاطط فيه حالك لك فترة. وانا ما بلومكم، يعني الظروف هي اللي كانت صعبة، يعني مش انتو بدكوا هذا الموضوع، ولكن انتو كنتوا عم تعيشوا هاي المواقف اجباري، يعني قدريا. فبس بيقول لك have fun، حاول تخفف عن نفسك بانك تعطي حالك طاقة ايجابية، زي ما قلنا تطلع على اماكن بتحبها، تستمتع في الحياة. بكفي يعني كتير التفكير والطاقة السلبية.